قولي يا حياة، انت شكون اللي سماك؟ انا سماتني خالتي نجلاء. ماما في الاول بغات تسميني فيحاء ولا يرقاء، ولكن ملي جات خالتي ماما ما بغاش تخسر لها خاطرها. بيني وبينك كون سماوني ميساء ولا عفراء. ولا لفعاء. اشنو؟ عاشت الاسامي. وانت المدني شكون سماك؟ وانا كان سماني جدي اليماني، كان هو اللي سمى ولد عمي الحسني. قال الوالد الله يرحمه، قال لي هذا الحسني وهذا التوزاني. ناض جدي الاخر الوطني قال لي جيب التوزاني للحسني، قال لي غنسميو التيجاني. ولاو هادو كيقولوا التوزاني وهادو كيقولوا التيجاني. ناض عمي الوزاني قال لي مرا بحال التيجاني بحال التوزاني، سميو المدني. يلا بغاو يقيدوا المدني، ناض جدي الروماني. صافي صافي. انت اسراء شكون سماك؟ كان غيسميني جدي الروماني، خال طونطون المدني، جا عمي الحياني. هادي مالها عاوتاني؟ وراه كنيته بناني. تيري تيري. المدني انت فين كتسافر normalement في الصيف؟ انا هذاك العام مشيت انا وبابا لبونتا كانا، والعام اللي قبل مشيت انا وماما واختي la Côte d'Azur، درنا كان موناكو وسان تروبي. ولكن هذا العام تشهيت نمشي لميكونوس ولا بودروم، كيعاودوا عليها زوينة بزاف. انت شنو هما البلدان اللي مشيتي ليهم؟ قولي لي البلدان زعما اللي زرتهم. انا في الربيع كنت كنمشي للبلاد مع امي عند خوالي، وفي الصيف كنت كنمشي للبلاد مع الوالد عند عمامي. مؤخرا نيت مشيت مع واحد الدري صاحبي للبلاد عندهم، ومشينا شفنا واحد صاحبو تا هو عنده البلاد ديالو ملاصقه مع البلاد ديال الدري صاحبي، ومن نيت مشينا مجموعين عند واحد صاحبنا عنده البلاد ديالو تا هي تبارك الله فيها القطارات وتتشوف في البحر. وعندنا نيت حنا البلاد هنا قريبه كاع ما تنمشي لها كاع، لا زعما زاير البلدان، زاير ماشي عود البلاد. المدني شنو هو المستوى ديالك؟ ودابا حنا شنو نزلنا لهذا المستوى هذا؟ واش هذا المستوى اللي تدوي معايا بيه؟ ودخلي سوق مستواك، ديها في مستواك. واش انا عمري دويت معاك في هذا المستوى؟ وبنادم دابا كتكون ديما تيرا ديما كدوي معايا في واحد المستوى طالع، وكنقول لا راه درتي مستوى بلا ما ننزل معايا المستوى. ولكن مني وصلتي معايا لهذا المستوى انا نغرق معاك في جميع المستويات يا حياتي. الا المستوى، الا المستوى. وهو راه السادس ابتدائي راه تا هو مستوى. الناس راه كاين اللي كيكون دون المستوى ولكن كيطور المستوى ديالو كيفوت خط الاستواء. ما مستوى ما والو هذا.